شوفوا الشحومات، الشحومات تاع العبوطه، الشحومات. وهنا الشحومات يا اختي، يا اختي الشحم يا اختي. نضل نحارب في الشحومات. درت ال sport، درت la soupe هذيك تاع الكرنبيط، شينت 25 كيلو تشفاو. حطيت لكم وجا فيديو وانا شد في كرشي. اسمعوا، اللي دير الشفط عمره ولا الدهون يعاودوا يرجعوا لها هكا، jamais. لانه الشفط هما الدهون ينزعوهم ما بين، يقعد لك toujours هذيك الفجوة ما بين الجلد واللحم ديالك. عمره ولا الدهون ترجع هكا كي دير الشفط، عمرها ولا ترجع. درت sport، درت الريجيم، درت كلش. واليوم الثاني زدت جيت هنا l'ouverture تاع Shape On. يا ربي نشيان في Shape On، يا ربي نشيان في Shape On، يا ربي.